السلام عليكم، اهلا اهلا، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا ça va الحمد لله، اني عاودت وليت. على بالي بلي طولت الغيبة عليكم، ان شاء الله ما نعاودش نغيب عليكم. اليوم جبت لكم وصفه صيفية خفيفة ظريفة، en plus كاع تحبوها. جبت لكم وصفه تاع السلق. على بالي بلي كاع تحبوا السلق وتحبوا وصفات مخالفين، parce que كاع نديروه بالثوم، نديروه بالبيض، نديروه ب la sauce tomate. Alors جبت لكم وصفه جديدة هكا خفيفة وبزاف بنينه ومعمره فيتامينات، parce que السلق كيما على بالكم كاع يقولوا بلي هو مصدر تاع الحديد. هو c'est vrai مصدر تاع الحديد، بصح ماشي لازم تعتمدوا عليه 100%. يقول لك هو يعتبر مصدر ثاني تاع الحديد. Alors تبعوا معايا الوصفة. واش تسحقوا؟ صدر تاع الدجاج ولا زوج على حسب nombre de famille ديالكم. انا هنا درت صدر تاع الدجاج صغير، هي لازم ديروا صدر تاع الدجاج كبير وديروه شرائح باش يجوكم هكا des parts كبار. قليت صدر تاع الدجاج ديالي ودوكا ندوزو l'étape واحدة اخرى. هنايا في هذيك المقله اللي قليت فيها صدر تاع الدجاج درت فيها حبه بصل كبيرة، درت فيها السلق. شوفوا السلق ديرو كما قلت لكم على حسب افراد العائلة، انا هنا درت congelé. خلوا السلق تاعكم يطيب مع البصل، راح يطيب في الماء ديالو والماء تاع البصل، ومن داك حركوه وغلقوا عليه حيطيب لكم. Sinon تقدروا تزيدوا له شوية ما باش ما يتحرق. Sinon درت انا هنايا les épices، درت شوية فلفل الكحل، وعلى بالكم بلي انا نحب بزاف نطيب بالكركم، درت شوية كركم، وما تنساوش الثوم parce que السلق يحب بزاف الثوم. ومن بعد كي تقلالي وزدت معاه même champignons. هنايا كان عندي شوية champignons في congélateur قعد لي، alors زدته معاه. ومن بعد درت la crème fraîche ودرت فرماج، ديروا فرماج اللي عندكم، انا درت هذا تاع les sandwichs. وخلطت السلق تاعي وخلوه هكداك مشمخ باش يجيكم بزاف بنين. واذا ما عندكمش la sauce blanche تقدروا ديروا بيشاميل وتخلطوها مع السلق تاعكم. كما راكم تشوفوا هنا زدت له même ال maïs، راني خلطتها، درت له champignons، maïs، البصل، بصح يجي بزاف بنين. هكذا وجدت الخليط تاعي تاع السلق. ومن بعد نروحو نوجدو الطبق تاعنا. هنايا ديت انايا plat تاع ال four اللي يدخل ال four، درت فيه هادوك les tranches تاعي تاع les escalopes ولا تاع الصدر تاعي تاع الدجاج، وفوقهم حطيت هذاك الخليط تاع السلق تاعنا البنين المشمخ. حطوا فرماج فيه قد ما تحبوا parce que حيجيكم بزاف بنين. هكذا كيما راكم تشوفوا استفدت كاع les tranches تاعي تاع ال poulet، ومن بعد حطيت السلق، ومن بعد درت لهم الفوقه فرماج تاع mozzarella râpé مقطع. هو مش كانش râpé، كان مقطع هكا قطع رقيقه هكا صغيرة. شوفوا الخليط تاعنا كيفاش يجي، لازم هكذا يقعد مشمخ باش يجيكم بنين وما يجيكمش مع هادوك الصدر تاع الدجاج يجيكم ناشف. هكذا ومن بعد تحطوا له فروماج واش عندكم، تقدروا تحطوا fromage râpé ولا تاع les sandwichs، même تاع les sandwichs يجي بزاف بنين. ومن بعد دخلوه لل four، دخلوه même pas هكا واحد 5 minutes هكا ولا 10 minutes قيس ما يذوب هذاك الفرماج. انا هنا même pas ما دخلتوش لل four، درتو في micro-ondes داب هذاك الفروماج. وهكذا كان le plat تاعي تاع اليوم واجد. شوفوا هاد le plat، على بالي بلي كاع راح يعجبكم parce que كاع تحبوا السلق وتحوسوا وصفات هكا بنان. سيوه وقولوا لي رايكم. على بالكم هاد الوصفة ادمان، بزاف عجبتني، surtout مع راني هكا ناكل بزاف خضرة. صافي كي ندير هاد le plat نحس بلي كليت ماكله normale، نحس بلي كليت un gratin بنين كيما الناس العاديين. Alors سيوه قولوا لي رايكم، وما تنساوش تشجعوني. الناس الجديدة كي تدخلوا تلقاو ولا تخرج لكم la vidéo تاعي، ديروا لي abonner وخلوا لي j'aime باش تلحق la chaîne تاعي ولا les vidéos تاعي الناس واحد اخرين بهذاك ال j'aime، وخلوا لي commentaire، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات واحد اخرين في فيديوهات ان شاء الله الجاية. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديدة، وراني نقرا في التعليق تاعكم. Bye.